بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد، أبوه عبد الله منه مفرد، وجده شيبة عبد المطلب من نسل عدنان وأصله العرب، وأمه بنت لوهب آمنة، أجداده بين قريش كائنة، أجداده بين قريش كائنة، مولده في البلد الأمين عام قدوم الفيل للتبيين، في يوم الاثنين ربيع الأول في 12 حسابا عولي، في 12 حسابا عولي، مسترضعا أتم مع حليمة 4 الأعوام في غنيمة، وأمه عقيب 6 ماتت، وجده بعد 8 وافت، ثم أبو طالب عمه كفل، وزار بصر الشام معه وارتحل، وزار بصر الشام معه وارتحل، من بعده متجرا في مال خديجة فزوجه في التالي، وفي تمام 40 أرسلا للناس يهديهم لدين حملا، يدعو إلى التوحيد جوف مكة 13 سنين تمت، وبعدها هجرته تعينت لطيبة ثم السيوف شرعت، لطيبة ثم السيوف شرعت، 27 غزا بالنصرة، وموته في 11 الهجرة، أزواجه بعد خديج 10، سودة ثم عائش المطهرة، سودة ثم عائش المطهرة، فحفصة زينب أم سلمة، وبنت جحش زينب المكرمة، ثم ابنة الحارث ذي جويرية أم حبيبة ورملة هي، أم حبيبة ورملة هي، صفية ميمونة والجامعة من نسل إسماعيل إلا 9، أولاده القاسم عبد الله الطاهر الطيب زاكي الجاه، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم إبراهيم الخاتمة، وأم كلثوم إبراهيم الخاتمة.